السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش راكم حبيباتي؟ ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا في احسن الاحوال. حبيباتي رمضان كريم، كل عام وانتم بخير. في هذا الفيديو درت لكم مجموعة من اعمالي خدمتهم للزبائن تاوعي، كل وحده على حسب الطلب تاعها واللون اللي كانت مفضلاته. والمبتدئات اللي بغاو يخيطوا وما شافوش الفيديوهات تاعي، نقول لكم راني حطيت لكم فيديوهات تاع حجوب، حطيت لكم تاع les nappes، حطيت لكم نتاع السرابت، حطيت لكم ثاني القياسات الصحيحة. نتمنى ان شاء الله تتعلموا وتخليوا لي تعليقاتكم وتستفادوا كلكم. ما بقى لي غير نقول لكم حبيباتي تهلاو في رواحكم، والى اللقاء مع فيديو اخر. السلام.